رامي بده يحبسك، أنا كثير خايفة إنه يبعدوك عني وعن baby عادل. هيدي قصريتك نورة. رجع! وقف عنك، وقف عنك. على ايديك. ركان! للأسف يمكن نضطر نعتقل ركان كمان. ليك ركان، تاني ضرب رح يطلع براس امك، سامع؟ ابني وجوزي جوا، مش رح اتركهم لحالهم، سامع؟ نورة! ما تخاف، ما رح خلي هذا الشيء يصير، ما حدا رح يبعدنا عنك إلا إذا قتلوني.